تاخر وصول بضائع بسبب اعتراض 40 دقيقه. فقناه السويس لما يكون في بديل يساعد سلاسل تتحمل الضغط اللي عليها. البضائع اللي بتيجي بالقطارات او بتجي بالبحر بالبر، هذه القطارات بتوصل بسرعه، يمكن هذه تنافس النقل الجوي، لكن ما بتنافس البواخر. البواخر بتستمر، وهذا لا يهدد الملاحه في قناه السويس، لانه ما تقدر تستبدلها بالقطار. ولا على مداخيل قناه السويس؟ ولا تاثر ابدا، بتفيد، بتعطي فرصه اكبر. بتفيد ازاي؟ لان بتكون في بضائع ما نقدر ننقلها الان بالبر. لو صار النقل سهل بالبر معناه الهند بتشحن اكثر بضائع من الوقت الحالي. اليوم عندك انت العراق، عندك تركيا، عندك اليونان. انا بعطيك مثال، احنا عندنا في موانئ في اوروبا، عندنا في رومانيا، عندنا في بريطانيا، عندنا في فرنسا، عندنا في المانيا. هذه كلها موانئ انا لازم انقل بضائعها الى شرق اسيا، الى افريقيا. كيف انقلها اليوم؟ بالبحر صح، ولكن بعض الاوقات نحتاج. انا بعطيك مثال، مره من المرات كان عندنا شحنه بضائع رايحه الى برلين، مرت عن طريق جده. الشركه قالوا لنا احنا مضطرين ننقلها بالجو. ابلغناهم ان الشحنه حسب الرقم ما موجوده في جده. شحناها في 2018 على شاحنه تريلر من جده بالبر الى العراق، ومن العراق الى كردستان، حطيناها على خط سكه الحديد التركي، ووصلناها في 8 ايام الى برلين. هذا الشيء ما كان بيتم لو احنا قلنا لهم انه ما نقدر عليه. فمعناها ان هذا يساعد. السؤال، خريطه العالم زي ما هي بقالها الاف السنين، وعقول الناس موجوده، وزي اللي بيبص على الخريطه زي ما سيادتك ومعاونينك او زملائك بيشوفوها. ازاي انتوا بتوصلوا على اختصار المسافات بينما الشركات الثانيه مش شايفه ده؟ شوف، نحن طبعا اليوم شركه 100,000 شخص، وخبرتنا هو التنزيل والتحميل والسرعه، بس الان اكتسبنا خبره في اللوجستيات، اكتسبنا خبره كيف ننقل البضائع. انت تكلمت اليوم على خطوط، في خط اخر ايضا الروس يتكلمون عليه، اللي هو خط بحري بين شرق اسيا الى اوروبا، اللي هو يسمونه الخط القطبي. المسافه بين طوكيو الى لندن عن طريق قناه السويس 23,000 او 24 كيلومتر، تاخذ تقريبا 40 يوم. المسافه بين طوكيو الى بريطانيا عن طريق الخط القطبي 13,000 كيلومتر و18 ساعه. هل هذا بياخذ عن شغل قناه السويس؟ لا، بياخذ يمكن اللي مستعجلين اللي قريبين هناك يكملون، ولكن اللي في شرق اسيا واللي الهند وباكستان يظل يستخدم. انت تتناسى شيء واحد، ان احجام البضائع تزيد، حجم البواخر يزيد. البواخر في قبل 15 سنه كانت تحمل 6,000 حاويه، اليوم تحمل 23,000 و 24,000 حاويه. زياده الاستهلاك في العالم موجوده، زياده الطلب على البضائع موجوده، زياده السلع موجوده، زياده على الغاز. فاليوم كشريان لقناه السويس موجود، ما تقدر تستغنى عنه. عندك راس الرجال الصالح، ليش ما تروح الشركات فيه؟ الخط هذا مهم، هذا خط مستقيم تاخذ من اوروبا، من امريكا، عبر البحر المتوسط، يمر عبر جده، يكمل البحر الاحمر وينتشر شرق اسيا. هذا هايوي كبير موجود، ولكن في فروع بتكون موجوده. سيدي، حسب ما فهمت انه ترتيب الاولويات في عمليات النقل هي نمره 1 تايم فاكتور، السرعه، ثم الجوده، انه هو نحافظ على انه المنتج اذا كان شيء قابل للعطل، اذا كان بضاعه ما تتكسرش،